كرة القدم جانب المنتخب. فينا طبعا اللور لا والو. صراحة انا عجبني هذاك. نحاول ندير هذا هكا. المهم غادي نجيب شي فنيته، بغيت هذه تبقى بحال هكا. لقب كأس العالم بات حلما. هاد l'ensemble كيجي بحال هكذا. المهم خديته من زارا. غادي نحيد ليه هادي صافي. غنديرو هادو على الشمس. المهم درت ال rouge à lèvres، درت حجباني صافي. هادشي اللي درت في المايك اب لان دابا غير الصهد. غنوريكم اللبيسه دايرة بحال هكذا صافي. غندير واحد الخاتم هنايا، انا راه مقربله عندي الدنيا وصافي. كتجي بحال هكا بهاد le haut بحال هكا. درت لها هذا من التحت صافي. غادي نجمع هادشي وانا معاكم. المهم غادي نجيب شي فنيته، بغيت هذه تبقى بحال هكا حتى على الصهد باش نتنفس وصافي. شوفوا ليا غادي نوريكم حتى الصناديله اللي غادي نلبس. طارا غندير هذه جورداني. كتجي بحال هكذا. les parfums ما يمكنش الحرارة صافي وليت كنهج. وهذا هو ال outfit. Let's go. المهم جينا باش نتفرجوا في الماتش. جيت معطلة، لقيت جميع les cafés اللي كاينين في قنيطره كلشي plein، الناس كاملة لابسه تونيات ما شاء الله. الناس كانت دايرة مغيزيرفين قبل. انا كنت دايرة باش نجي لهادي ولكن لقيناها plein. ما يمكنش la ville كاملة دايرة بحال هكا. بان ليا كلشي لابس تونيات، راه ما يمكنش، ما قدرتش نصور لكم les personnes صافي. قلت حتى ما كاينش اللي فيهم داك العقيق. شفت كلشي البنات لابسين tenue وانا نتحمس. كاين الابيض ديالو. صراحة البيض زوين. كاين هاد الموديلات 100 درهم. فينا طبعا اللور لا والو. صراحة انا عجبني هذاك. خديت tenue ديال المغرب، راه ما يمكنش، راه قنيطره كاملة تونيات. القهاوي كاملين لقيناهم عامرين صافي saturés. مشينا خدينا تاكسي اخر باش نمشيو للواد، وتما بقينا كنقلبوا في اخر وحده. الحمد لله لقيناها خاوية لانها جات بعيدة، ما وصلوش ليها الناس، لانها كضربي واحد المسافة. صباح الاجواء. هناك في هيوستن ولقب كأس العالم بات حلما مشروعا لهذا البلد، لهذه التشكيلة في كرة العالم. إذا اللاعبون جاهزون للدخول. أشرف حكيمي قائد المنتخب المغربي واستقبل كذلك من جانب المنتخب الكندي. سنتحول الآن مشاهدينا إلى معلقي هذه المباراة الزميلين جواد بدر على ماكسويل وعصام الشيباني. تحية طيبة مشاهدينا الكرام، فيها خطأ وفيها ضربة حرة لفائدة أيوب بوعدي. مشاهدينا الكرام، بعد 62 دقيقة على بداية المواجهة الآن الكنديين أصبحوا متوترين. دعوني. اقول لكم بان حكيمي فعلا يبقى، هذه ليست مجامله، ولكن مصدر الهام بالنسبة للبقيه، لانه الكره خرجت من قدم الفنان. عندما خرجت من قدم فنان، يعني لوحة اللي من خلالها ولد هدف للتاريخ. برافو حكيمي صاحب ال assist. اذا هنا شمس الدين الطالبي الذي كان واحدا. في الميدان كندية ملعوبة. ردوا بالكم، ردوا بالكم من الجهة اليسرى، العرضية، خرج بونو. نعم بونو يدور، يلعب الكرة، يلعب الثالث. عندك المجال، العرضية. تحريم رحيمي من الجهة. الهولندية عاود، الهولندية عاود. وشي مقعدة هي الرعدة، شي مقعدة هي الرعدة. هشام يا سلطان، هشام يا سلطان، هشام يا سلطان. هلي فيه، هلي فيه، هلي فيه. ريفية وريفية.